ولإلقاء مزيد من الضوء مشاهدينا على هذا الموضوع نستضيف مديرة الطب المدرسي والجامعي بوزارة الصحة أحلام إجزارة. مرحبا بك وشكرا على تلبية الدعوة. إذن جملة من الإجراءات تخص تلاميذ السنة الرابعة ثانوي والإطار التربوي تم اتخاذها لتأمين استئناف الدروس في ظروف طيبة خلال فترة الامتحانات وكذلك خلال فترة الدروس. ما هي هذه الإجراءات الوقائية والفئة المعنية بها تحديدا؟ بارك الله فيك على الاستضافه، وخاطر نحن توا برشا عباد قرات البلاغ وما فهمتوش كما يلزم. نحن نحبوا ناكدوا اللي يراهم التلامذه نتاع السنه الرابعه ثانوي يعني نتاع البكالوريا والاطار التربوي، اما المدرسين ولا لي سيرفيون ولا اللي يخدموا في المعاهد المعنيه واللي هما توا متواجدين في ولايات غير الولايات اللي هما يدرسوا فيها ولا يقراوا فيها. دونك هما جات السلاعه وجاء الحجر الصحي الاجباري ولقاو رواحهم كوانسي في دي غوفرنورا وتوا يلزمهم يتنقلوا، وانت تعرف اللي توا التنقل بين الولايات حاجه ماهيش ممكنه. دونك نحن باش يصير تقصي باش راهو مش نجيو نقيسوا لهم السخانه ولا نسالوهم شويه اسئله كما برشا حاطين في الباج نتاع فيسبوك نتاع وزاره الصحه، راهو باش يصير تحاليل سريعه بقطره نتاع دم من الصبع للإطار التربوي كما قلت أنت يوم غدوة الثلاثاء 26 ماي، وللتلامذة يوم 27 ماي كيف صباحا باش ينجموا العشية يمشيوا للولايات اللي هما يقراوا فيها ولا يدرسوا فيها. برشا عباد يقولوا لنا الإجراء هذايا ياسر عملتوه مخر وكيفاش نحن باش نعمل تحليل. راهو بطبيعته ما نجموش نعملوه أسبوع قبل والعبد يقعد معناها في الولاية هذيك وينجم يعاود يتعدى. التحليل من اصله يلزمنا نعمله قبل 24 ولا 48 ساعه ملي يتنقل. هو هذاك علاش هو يعني نعم باش يعملوه توا. هو الاجراء هذاك هو تاخذ الاسبوع اللي فات وجاو التحاليل السريعه وصارت المصادقه عليها من طرف لونيتي دي لابوغاتوار. نحن حتى راهو تحاليل كي تجي يلزم ديما تصير مصادقه كيما الادويه كيما التلقيح، مش هكاك يجينا اي تحليل يصيروا دي كونترول يصيروا دي تيست. وهذايا معناها وين باش صارت يعني البلاغ يوم الجمعه ليلا خرجته وزاره التربيه وحاولنا نحن عن طريق يعني وسائل الاعلام باش نحكيوا عليه. طيب للتوضيح، هل سيتم اجراء هذه التحاليل في المنطقه التي سيتوجه لها التلميذ او المربي او الاطار هي في المناطق اللي هم توا متواجدين فيها اللي هم ال9 ولايات اللي حكينا عليهم، اي قبل التوجه الى مراكز الدراسه او العمل؟ يعطيك صح، قبل ما يخرج من الولايات هذوما اللي هي معتبره ذات خطوره كبرى او متوسطه، نحن نحبوا اليقظه تقعد متواصله. رغم اللي قالت تو مدام نساء بن عليا اللي فما تقلص في عدد الحالات، لكن نحن الاجراءات ما يلزمناش نرخوا فيهم اكيد، يلزمنا نقعدوا فيجيلون ويقظين ونتبعوا الحالات نتاع صغيراتنا، على خاطر نحن راهو اذا كان تمشي حاله في الوسط المدرسي انت تعرف معناها اللي معناها السنه الدراسيه مش نجم تكمل على احسن وجه. دونك هذاك علاش اجراء برشا عباد يقولوا هذا اكسسيف، لكن نحن اللجنه العلميه صادقت عليه. نعم. وبالنسبه لنا هذا هو الاجراء اللي لازم يتم. هما حسب التقريب حسب لي زيستيماسيون تاع وزاره التربيه حوالي 2000 تحليل، 500 تلميذ و1500 من الاطار التربوي. طيب فيما يخص من توجه الى مركز العمل او الدراسه قبل اتخاذ هذا الاجراء، هل يمكن التدارك ربما واجراء تحاليل في المنطقه الموجود فيها حاليا؟ وي تفهمنا اللي حصل ديجا تنقل، لكن يلزم في المناطق هذوما برك على خاطر فيهم التحاليل السريعه. نحن ما فرقناش على الولايات الكل، نحن فرقنا عملنا دوره تكوينيه كما قالت لك مدام نساف، وصار التفريق نتاع الكميات على حسب معناها ليستيماسيون بار غوفرنورا، كل واحد الكميه نتاع التحاليل اللي لازمته. دونك التحاليل هذوما موجودين كان في ال9 ولايات هذوما. دونك نفرضوا نحن واحد بار اكزومبل هو كان في جربه وماشي لتونس وحصل ديجا مشى لتونس، ينجم غدوه كانوا اطار تربوي يتجه نحو الكريفوك. نحن تونس ولايه تونس برك فيها زوز مراكز نتاع تكوين، باش ما تصيرش لخبطه اخترنا مركز تكوين نتاع باب الخضراء هو اللي باش تكون فيه الفرق هذه نتاع التقصي. بن عروس فيها
المركز نتاعها دونك كيف محلول، ريانه محلول، نعم، ومنوبه محلول. طيب، هذا فيما يخص إجراء التحاليل. لو تذكري بشكل برقي ربما ببقية الإجراءات التي سيتم اتخاذها داخل المؤسسة التربوية أثناء فترة الدراسة وكذلك أثناء فترة الامتحانات وفي مراكز الإصلاح وفي المبيتات كذلك. نحن قعدنا مع وزارة التعليم العالي، قعدنا زيادة مع وزارة التربية، قعدنا مع وزارة المرأة، مع كل وزارة عملنا بروتوكول صحي، لكن الكلهم فيهم فرد ركائز. الركيزة الأولى هي مراقبة الأشخاص، كيفاش باش تتم المراقبة في الدخول، إذا كان عنده علامات كذا، لابس كمامة ولا مش لابس، التباعد الجسدي اللي هو نحن بالنسبة للصغيرات حطينا 2 متر، بالنسبة للجامعات حطينا متر برك، يعني نحن حسب الفئة المستهدفة. بالنسبة للركيزة الثالثة هي نظافة الأيدي وتواجد الصابون السائل والمحلول الكحولي المائي في المؤسسات التربوية ولا متاع التعليم العالي ولا في الروضات ولا في الكريش. فما معدات الحماية الشخصية اللي هي تتمثل في الكمامات خاصة، وتتمثل في لي لونيت دو بروتيكسيون بالنسبة للروضات ولا الكريش وقت اللي الصغير يقرب برشا للمربي نتاعو. بالنسبه للاعوان التنظيف كيف يلزمهم معدات نتاع وقايه شخصيه بيان بارتيكولير، لي غون اللي هما ايديهم طوال، دي بلوز، دي فيزيير، يعني بالنسبه لكل فئه عندها المعدات نتاعها. قلنا اجراءات التوعيه يلزمها تكون متواصله، يكونوا فما موجودين لي زافيش، لي ديبليون، اذا كان فما اذاعات في الليسي ما فيها باس لي كلكو سبوت يتعاودوا. واخيرا تهيئه الفضاءات والتجهيزات. طلبنا من ال3 وزارات باش يكون فما تعقيم قبل العوده، ومن بعد نظافه وتطهير يومي ولا حتى مرتين في اليوم وقت اللي يخرجوا الوليدات نتاعنا ولا الطلبه، مع الدورات الصحيه على القليله مرتين في النهار، و يعني لو راسيو باغ متر كاري قداش يبدا متواجد باغ اكزومبل في لي دورتوار ولا في الروضات وقت اللي يرقدوا الصغيرات فرش بفرش ويرقدوا مثلا راس وذنبه نقولوا نحن باش ما يبداوش في وجوه بعضهم. اجراءات السلامه بصفه عامه، بصفه عامه هذوما هما يعني 6 ركائز. وبيان سور نحن اون ليزا ادابتي بالنسبه لكل وسط، يعني بالنسبه للروضات الكريش فما اكيد فما معناها دي ميزور بارتيكولير، بالنسبه للمكاتب فما دوطخ ميزور، بالنسبه للونيفرسيتي فما دوطخ ميزور، الكلهم متواجدين، الكلهم خرجوا في بلاغات وزاره المراه خرجت البلاغ نتاعها. لنواصل في الموضوع الخاص بتلاميذ البكالوريا وقبل يومين فقط من العوده الى الدراسه، هل أن جميع المؤسسات التربوية ومراكز إصلاح الامتحانات في مرحلة أخرى والمبيتات هل هي جاهزة لتطبيق الإجراءات التي كنت تتحدثين عنها لوجستيا؟ أعلم أن هذا طبعا يخص وزارة التربية بشكل أساسي، ولكن مديرين عامين متاع وزارة التربية، والبروتوكول هذايا راهو نحن ما عملناش وحدنا، عملناه معاهم. وفي بالي اللي المقياس نتاع الحراره اللي هو عن بعد ديجا متواجدين في جميع المؤسسات التربويه، في جميع المؤسسات، في المبيتات، لي زانترنا نتاع لي ليسيان. طلبنا باش يتواجد اللي قلت لك الصابون، باش يتواجد الواحد المحلول الكحولي المائي. نتصور اللي توا وزاره التربيه مستعده، ونحن ابار يعني ال6 ركائز هذوما عملنا 4 الغوريتم، واحد بذمه رجوع الدروس، واحد بذمه ايام الامتحان بالضبط، كان نلقى عنده سخانه اش نعمل له، وين نهزه، شكون نكلم. فما بروتوكول بالذمه للمبيتات وبروتوكول المراكز الاصلاح اللي باش يصلحوا فيهم. مع العلم اللي وزاره الصحه حطت على ذمه وزاره التربيه 6 ارقام هاتفيه ذات اولويه في كل اقليم نمرو، دونك 6 نوامر باش نعطيو لكل اقليم، كل 4-5 ولايات عندها ان نيميرو بريفيليج باش كي يطلبوه في الاسعاف الطبي يعرفوا اللي هي وزاره التربيه، وما يصيرش تعطيل بالنسبه للتلامذه نتاعنا، وخاصه ايامات نتاع الامتحان يعني اذا كان رينا واحد عنده علامات ولا صارت. يعني تطبيق هذه الاجراءات ممكن، ولوجستيا مؤسسات جاهزه لذلك؟ نتصور جاهزه. الاقسام قسموهم اون جروب دو
الدخول نتاعهم باش يصير بالتناوب، الراحه الريكرياسيون كيف مش باش تصير كلها كذلك بالتناوب. دونك قدره ربي الاستعدادات موجوده، لكن زاد فما لا فولونتي نتاع العباد باش تطبق، باش تلبس الكمامه، وهذا الاهم. يعني انا يظهر لي مدير المعهد هو بيدو يلزم يكون لابس الكمامه، الاستاذ لابس الكمامه، السورفيون لابس الكمامه بور دوني ليكزامبل للتلامذه نتاعنا. طيب فيما يخص مناظرتا السادسة ابتدائي والتاسعة أساسي، هل سيتم اتخاذ إجراءات مماثلة ربما خلال فترة الامتحانات؟ وقد تحدثتي عن جزء من فوالا الالغوريثم اللي معناها حكى على الامتحانات خذا بعين الاعتبار المناظرات هذوما نتاع السيزيام ونتاع النوفيام، وفما إجراءات خاصة بهم هما. نعم، السيدة مديرة الطب المدرسي والجامعي بوزارة الصحة السيدة أحلام جزارة، شكرا لك على كل هذه الإيضاحات والمعطيات.